كان اسمها؟ ايش الحلاوه هاي؟ وحلقاتي حلوين. اي لايك لايك الفستان. القالب غالب يا صاله. هاني البحيري عمل لي فستان فرحي. الله. قلت لحالي جوزي ما بده يعمل فرح، لا البسه وهيك اتسلى يعني. يلا نعملها فرح. وين طارق؟ وين طارق نعملها فرح؟ اتمخطر يا حلو. لا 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 يا عريس يا عزول زول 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 كاتك حوسة وإن شاء الله يفك وتوبيس. شكرا لله. شو هالزفة العجيبة والله حرجتوني صراحة. لحكي لنا شو يعني وقعتوا من عيني وقع. ليش حبيت تعملي هيك؟ ليش حبيت تلبسي الاشي حلو هذا؟ لا هلا بقلكم. اه؟ هلا بقلكم. ضروري في اشي يعني؟ لا يعني ما في مفاجأة. جد؟ هي زواجكم؟ لا. في أكل؟ في منسف؟ أصالة عاملة منسف؟ لا في كيكة هلا نقسمها. كيكة كيكة ولا كيكة؟ كيكة. أيوة. كيكة يعني بالسوري. شو هتقولوا يا حلوين؟ تعالوا نادي لي شادي. نادي تعالوا. في حاجة نجيبها؟ لا هلا بالآخر بالآخر. أنا بحب أكل الكيك مع شاي بلبن. يلا نادي. اوه طب هاتوا لنا السيوف اللي فيها نار دي بكره خلوها وبعدين بالاخر حقلكم شو تعملوا. نادي شادي اليوم اليوم هي اخر حلقه لالي. بدي رقمك على كل حال. اليوم اخر سهره. طبعا بعرف والله. انا دقيقه اذا بدكم احكي شو الحلو هذا يعني استنوني بس بدي يعني اول مره اودع هيك الناس بعد النهارده. شباب انا عن جد كثير كثير شوف لي شو رقم المايك هذا زميلي يعني شو الوقت صوته فيكم كثير صلاه بس لازم نلفها اللفه صح. يسور شكرا كثير. اوف شكرا كتير. شكرا, شكرا هاني شكرا مصطفى في ايه ناخذ نجمه شكرا الودا شكرا كثير كثير. لا بالعكس هي يعني انا لبست فستان فرح لانه حارجع اعمل يعني سهراتي من اول وجديد بقى وان شاء الله برجع بفتح معاكم. انا كنت كثير مبسوطة انه هي اخر سهرة اني اكون معاكم فيها. وطني حبيبي الوطن الأكبر يوم ورا يوم أمجاده بتكبر وانتصاراته مالية حياته وطني بيكبر وبيتحرر وطني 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 حبيبي الوطن الأكبر يوم ورا يوم أمجاده بتكبر وانتصاراته مالية حياته وطني بيكبر وبيتحرر وطني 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 يا مالك حبك قلبي وطني يا وطني الشعب العربي وطني يا مالك حبك قلبي وطني يا وطني الشعب العربي يلي نديت الوحدة الكبرى
بعد ما شفت جمال الثورة. انت كبير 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 اكبر كتير من الوجود كله من الخلود كله. يا وطني وطني حبيبي الوطني الاكبر يوم ورا يوم مهلاته بتكبر وانتصاراته خلي حياته وطني بيكبر وبيحرر وطني وطني. ساري من المحيط بين مراكش والبحر انا غم ساري من المحيط بين مراكش والبحر باليمن ودي مش وجدة نفس الغنوة الأجمل وحدة وحدة كل الشعب العربي. وطني حبيبي الوطني الأكبر يوم ورا يوم أمجاده بتكبر وانتصاراته هي حياته. وطني بيكبر وبيتحرك وطني وطني. وطني يا مالك حبك قلبي وطني يا وطني الشعب العربي. وطني يا مالك حب قلبي وطني يا وطني الشعب العربي يلي ناديت بالوحدة الكبرى بعد ما شفت جمال الثورة. انت كبير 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 واكبر كتير من الوجود كله من الوجود كله. يا وطني وطني حبيبي وطني الأكبر ورا يوم أجداده بتكبر وانتصاراته مليا حياته. وطني بيكبر وبيتحرك وطني وطني. بيتنا اللي بنحميها وطني أغلى وطن في الدنيا وطني ألعان الحرية. انت الباني مع البنين وانت الهادم للعبودية. انت الباني مع البنين وانت الهادم للعبودية. الصوت صوتك حر وعربي صوت شرقي وانا صوت غربي. الصوت صوتك حر وعربي صوت شرقي وانا صوت غربي. يلي ترابك كحل العيني يلي هواك عطرك يحييني. انت حبيبي يا وطني العربي وطني حبيبي الوطني الأكبر يوم حياتنا شموع حواليها. قوميتنا اللي بنحميها اللي حياتنا شموع حواليها. جنة بتضحك للي سالي وجحيم ساير على قعديها. جنة بتضحك للي سالي وجحيم ساير على قعديها. شوفوا بيروت بعد العدوان انت عارفين والتوبيه. شوفوا بيروت بعد العدوان انت
انتشر الشعب العربي وطني حبيبي الوطن الأكبر يوم ورا يوم يوم تكبر وانتصاراته مليا حياته وطني بيكبر وبيتحرك وطني وطني يا زاحف لانتصاراتك يلي حياة المجد حياتك وطني يا زاحف لانتصاراتك يلي حياة المجد حياتك في فلسطين وجنوبنا السائل حنكمل لك حرياتك في فلسطين وجنوبنا السائل هنكمل لك حرياتك احنا وطن يحمي ولا يهدد احنا وطن بيسنا يبدد احنا وطن يحمي ولا يهدد احنا وطن بيسنا يبدد وطن المجد يا وطن العربي وطني حمد يا وطني العربي وطني حمد يا وطني العربي وطني حبيبي الوطن الأكبر يوم ورا يوم أمجاده تكبر وانتصاراته مليا حياته وطني بيكبر وبيتحرك وطني وطني لك. لا شكرا ميرسي لا بتقبوش قلبي يعني الزلمة ثقافته نحن يعني لك يا اهلين يا عموره حبيبتي يا هلا والله طب يلا سلام عليكم احنا بدنا نسلم على بعض 12 يوم انت بابي برا اه يلا سلام عليكم الله يعطيك العافيه يعطيك العافيه جميعا ان شاء الله يا رب تهلكم بولك للظهر يا صلاة للدار حبيبي حسام يا رب يا رب انت انت اللي بدعوا والله العظيم عموره انا قد ايه فخوره فيك وبصحبتك يلا سلام عليكم زيرو زيرو بقى اخذهم ورايح يلا طب خذ الكب كيك تعالوا يا اولاد ما تمشوا قبل ما تاكلوا ايه يعني تجربه حسيت فيها حسيت كأني أنا مبسوطة كأني عم بلعب كل الوقت انبسطت كتير كتير فيها فرحت اكتشفت نفسي اكتشفت حالي واكتشفت ناس كتير ما بينفع ناخد قرارنا مين أصحابنا مين الأقرب إلا لنعرف ناس كتير رجعت عرفتهم من أول وجديد عرفتهم كأني ما بعرفهم أصدقاء عرفت إنه هن اللي بيستحقوا اللي أكتر من الصداقة والحقيقة إنه الصحبة هي أهم علاقة بالدنيا هي العلاقة اللي بتبقى هي اللي بتغذي روحنا وبتسلينا وهن اللي بيتحملونا الأصحاب حتى الأصحاب اللي ما منشوفهم بتمنى أكون أنا صديقة حتى للناس اللي ما شافوني ما صفحوني بإيدي بتمنى أكون قدرت أكون صديقة كنت معكم بكل لحظة مثل ما أكون بالضبط ببيتي حاولت بالضبط يعني حاولت أني أكون تماماً كأني ببيتي كتير كتير فرحت لبست اليوم فستان أبيض لأني حاسة فعلاً كأني هاي مرحلة كأنها مرحلة حب وكأنها مرحلة خطوبة وحاسة اليوم رح أبدأ بقى المشروع من أول وجديد حأبدأ كعروس إن شاء الله يمكن بالأيام الجاي احتمال أني أرجع عيد هاي السهرات لأني كتير لقيت حالي فيها وحاسة أنه أيامنا بحاجة لأشياء بسيطة كتير مثل اللي عملناها أكثر الناس كانوا على بساطتهم أنتوا حتحكموا مين كانوا مين لا أنا كنت على قد ما قدرت وبدي أتشكر كل حدا ساعدني كتير من كل قلبي لأنه كل حدا معانا ساعد لأنه مآمن فينا ومبسوط أنه يكون حدا من أشخاص مهمين كتير أنا كمان من هالأشخاص واحدة من ضمن مجموعة ساهمنا كلنا
لنسلي أيامكم يلي تسالي فيها مو كتير كتيرة. أيامنا صارت صعبة، بحاجة لبساطة وبحاجة لهيك صحبة، بحاجة لأشياء مو مصنعة. أنا كتير كنت مبسوطة معكم كتير كتير. شكراً أنكم عطيتوني فرصة أني أرجع أكتشف حالي وأرجع أعرض من أول وجديد. شكراً.